يا الله، السلام عليكم شباب. تم وصول وجبة طير حب رينبو عراقي، تبزير عراقي ومحلق عراقي، طيور كلهن الوان طوخ ومميزة وطيور منتجة. امايه سعر الزوج 35,000، والمخلف سعر الزوج 25,000. مكاني بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي القنوات الاولى والثانية، والرقم مالتي نفسه بواتساب. اللي يحب يشتري يتصل علي، وان شاء الله ما قصروا ويا. طيور كلش حلوة، امانة الله، طيور كلش حلوة كلش حلوة، الوان طوخ ومميزة كلش راقية، وبالعافية على اللي ياخذهن. طيور عدلة. مكان بغداد الحسينية مال راشدية شباب. هاي اشكال الطيور قدامكم، الطيور كلها ذني محمية واحدة، كلهن نثية وفحل وزوجات ومحلقات عراقي، يعني بس خلي كواخ وذبهن، وسعرهن مناسب.